السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم سأقدم لكم موقع ربح الهدايا، وهو موقع غوكانو. أنا من أحد الأوائل الذين تعرفوا على الموقع ونشروه عبر الفيسبوك، وأيضا أشخاص الذي أعرفهم. اليوم سأقوم بشرح عن طريق الفيديو موقع غوكانو، وهو موقع ربح الهدايا مثل موقع سولدير الذي أرسلني مجموعة من الهدايا. الآن نرجع إلى موقع غوكانو. موقع يقوم بإرسال هدايا قيمة مثل ساعات، روائح، نظارات، حواسب آيفون 6، اكس بوكس أو بلاي ستيشن 4، ملابس أو أقمصة وفناجين. الآن نذهب إلى شرح طريقة التسجيل. الرابط سيكون تحت الفيديو أو في المدونة. هو رابط الاسم الأول، هنا نكتب الاسم الأول، الاسم الثاني أو النسب، هنا كلمة السر، هنا إعادة كلمة السر، هنا الإيميل، هنا رقم الهاتف أو فون نمبر، هنا اليوم، تاريخ الازدياد، اليوم، الشهر، السنة، هنا اختيار الجنس ذكر أو أنثى، هنا اختيار السايز أو حجم تيشيرت أو الموقع يقول لك اختار. أنا أختار سمول. هنا الزايب كود أو رمز بريدي خاص بمدينتي، هو هذا أو الدولة الخاصة بي، مثل المغرب. أنا دولتي المغرب، تختار المغرب. هنا أنا لست برنامج روبوت، تضغط هنا، ثم تضغط على register new account. أنا مسجل مسبقا، سأدخل إلى حسابي. هنا نكتب كلمة السر ثم ندخل. هنا عدد النقاط المتوفر عليها 29 نقطة أو 29 GM. طريقة ربح النقاط تضغط على complete the mission أو mission. أنا اليوم أنهيت الميسيون الخاصة بي. كل يوم يعطيك أنت تختار الجواب نعم أو لا. وإذا أردت ربح نقاط أكثر أنصحك بالريفيري. أنا ربحي كله عبارة عن ريفيري على ما أظن. رابط الريفيري الخاص بك يكون هنا، تقوم بنسخه وإعطائه لأصدقائك. انظر كم شخص تسجل تحتي. كل شخص تربح منه 1 GM أو 1 نقطة. وهنا ندخل إلى برايز، لنرى المنتجات التي سنحولها إلى نقاط. ندخل إلى جادجيتس. أول خانات، قلم، تيشيرت، وفنجان. كل منتوج حسب نقاطه، مثل قلم 15 نقطة، تيشيرت 25، فنجان 40، أيضا 15 نقطة خاصة به. والآن نذهب إلى إلكترونيك. توجد منتوجات كلها رائعة وقيمة. انظر، حاسوب ب2000 GM، آيفون 6 1500، بلاي ستيشن 4 900 GM، ساعة موتو 360 550 نقطة، MP3، فأرة وكثير، سماعات USB. أيضا نذهب إلى خانة الأكسسوارات. توجد هناك أيضا هدايا قيمة مثل نظارات، ساعات. انظر، هدايا أخرى وقبعة أو كاسكيت.
كثير كثير. ندخل الى البروفايل اذا لتجد معلومات التي ادخلتها في اول مرة تسجلت، ويمكنك تغييرها عبر شانجيو بروفيل داتا. وهذا هو اليوزرنيم الخاص بي حسن لورينو. لتسجيل الخروج تضغط هنا ونكون قد انتهينا من شرح الموقع، وهو موقع جديد ورائع. شكرا على المشاهدة. لا تنسوا الضغط على سبسكرايب للقناة.